هذه قصيدة للشاعر الكبير الشاعر الفلسطيني الراحل محمود درويش، اسمها كردستان، لكن للأسف لم تنشر في أي ديوان من دواوينه. وربما لا يعرف الكثير من الإخوة الفلسطينيين أن محمود درويش تضامن مع الحق الكردي تضامنا بلا قيد وبلا شرط. هذه القصيدة نشرت في عدة أماكن، في مجلة التآخي الكردستانية التابعة للحزب الديمقراطي الكردستاني، وفي أماكن أخرى أيضا، لكن سألقيها عليكم الآن فلعلكم لم تسمعوها قبلا. معكم قلوب الناس لو طارت قذائف في الجبال، معكم عيون الناس فوق الشمس تمشي لا تبالي، معكم عبير الأرض من خصر المحيط إلى الشمال، معكم أنا أمي، معكم أنا أمي وزيتوني وعطر البرتقال، معكم عواطفنا قصائدنا جنود في القتال، يا حارسين الشمس من أصفاد أشباه الرجال. ما مزقتنا الريح إن نضال أمتكم نضالي، إن خر منكم فارس شدت على عنقي حبالي. تحيا العروبة، هل خر مهرك يا صلاح الدين؟ هل هوت البيارق؟ هل صار سيفك صار مارق؟ في أرض كردستان حيث الرعب يسهر والحرائق، الموت للعمال إن قالوا لنا ثمن العذاب، الموت للزراع إن قالوا لنا ثمن التراب، الموت للأطفال إن قالوا لنا نور الكتاب، الموت للأكراد إن قالوا لنا حق التنفس في الحياة. ونقول بعد الآن فلتحيا العروبة. مري إذن في أرض كردستان، مري يا عروبة، هذا حصاد الصيف، هل لا تبصرين؟ لن تبصري إن كنت من ثقب المدافع تنظرين. باسم العروبة يستباح الدم تحكمك النعال، باسم العروبة يطعن التاريخ من شطآن دجلة والفرات. يا أمتي لم يكفنا أنا براء منهم ومن طابونهم، لم يكفنا أنا براء، ألقي لمزبلة الزمان أخس ما عرف الزمان، ألقي عدوك يا عروبة. ونقول بعد الآن فلتحيا العروبة. يا شهرزاد، الليل يفترس الصباح، وحقول كردستان موسمها جراح، الحب ممنوع وهمس الجار لا شيء مباح، إلا دم الأكراد نفط الموقدين مصباح عارهم بموت الآخرين. يا شهرزاد، هدأت أساطير البطولة في لياليك الملاح، والذكريات البيض والمهر الذي ركب الرماح، والحب والأمجاد والسيف الذي مل الكفاح. عار على بغداد ما فيها مباح، إلا دم الأكراد في المذياع في صحف الصباح، حبر الجرائد في مدينتنا دم، إنا أبدناهم وتعتز الذئاب وتبسم، إنا زرعنا أرض كردستان لحدا عاريا من فوق لحد، إنا زرعناها جماجم لا تعد. يا شهرزاد، الليل يفترس الصباح، الحب ممنوع ومخدعك الوثير ملقا على أقدام سيدك الحقير، ودماء كردستان تغرق سافحيها
واللاعب المأفون بالنيران سوف يموت فيها. يا شهرزاد، ما مات إلا الموقدون مصباحهم ظلما بزيت الآخرين. فإلى اللقاء مع العصور القادمة، قومية العصر الذي صنعته كف الثائرين. وشكرا لكم. قصيدة كردستان للشاعر الفلسطيني الكبير محمود درويش رحمه الله. كردستان، معكم قلوب الناس، معكم قلوب الناس لو طارت قذائف فوق الجبال، معكم عيون الناس فوق الشوك تمشي لا تبالي، معكم عبيد الأرض من خصر المحيط إلى الشمال، معكم أنا، معكم أبي وأمي وزيتوني وعطر البرتقال، معكم عواطفنا قصائدنا جنودا في القتال. يا حارسين الشمس، يا حارسين الشمس من أصفاد أشباه الرجال، ما مزقتنا الريح، ما مزقتنا الريح، إن نضال أمتكم نضالي. إن خر منكم فارس شدت على عنقي حبالي. تحيا العروبة، تحيا العروبة، هل خر مهرك يا صلاح الدين؟ هل هوت البيارق؟ هل صار سيفك صار مارقا من أرض كردستان حيث الرعب يسهر والحرائق؟ الموت للعمال إن قالوا لنا ثمن العذاب، الموت للزراع إن قالوا لنا ثمر التراب، الموت للأطفال إن قالوا لنا نور الكتاب، الموت للأكراد إن قالوا لنا حق التنفس والحياة. ونقول بعد الآن فلتحيا العروبة. مري إذن في أرض كردستان، مري يا عروبة، هذا حصاد الصيف، هذا حصاد الصيف، هل تبصرين؟ لن تبصري. إن كنت من ثقب المدافع تنظرين يا أمتي، هجمت على تأريخك الإنسان أشباه الرجال، باسم العروبة يستباح الدم، باسم العروبة يستباح الدم، تحكمك النصال، بعثت، بعثت لمزبلة الزمان أخس ما عرف الزمان من الزمان، باسم العروبة يطعن التأريخ من شطآن دجلة والفرات، يطعن التأريخ من شطآن دجلة والفرات. يا أمتي، لم يكفنا أنا براء منهم وطابورهم، لم يكفنا أنا براء، ألقي لمزبلة الزمان أخس ما عرف الزمان، ألقي عدوك يا عروبة. نقول بعد الآن فلتحيا العروبة، لا على الأموات فلتحيا العروبة. يا شهرزاد، يا شهرزاد، الليل يفترس الصباح، وحقول كردستان موسمها جراح، الحب ممنوع وهمس الجار لا شيء مباح، لا شيء مباح إلا دم الأكراد، نفط الموقدين مصباح عارهم بموت الآخرين. يا شهرزاد،
لا شيء مباح إلا دم الأكراد، نفط الموقدين مصباح عارهم بموت الآخرين. يا شهرزاد، صدأت أساطير البطولة في لياليك الملاح، صدأت أساطير البطولة في لياليك الملاح، والذكريات البيض والمهر الذي ركب الرماح، والذكريات البيض والمهر الذي ركب الرماح، والحب والأمجاد والسيف الذي مل الكفاح. عار على بغداد، عار على بغداد، ما فيها مباح إلا دم الأكراد، ما فيها مباح إلا دم الأكراد. في المذياع في صحف الصباح حبر الجرائد في مدينتنا دم، حبر الجرائد في مدينتنا دم. أنا أبدناهم، أنا أبدناهم، وتعتز الذئاب وتبسم، أنا زرعنا أرض كردستان لحدا لحدا عاريا من فوق لحد، أنا زرعناهم جماجم لا تعد. يا شهرزاد، الليل يفترس الصباح، والحب ممنوع، ومخدعك الوثير ملقا على أقدام سيدك الحقير، ومخدعك الوثير ملقا على أقدام سيدك الحقير، ودماء كردستان تغرق سافحيها، واللاعب المأفون بالنيران سوف يموت. يا شهرزاد، يا شهرزاد، ما مات إلا الموقدون مصباح ليلهم بزيت الآخرين، ما مات يا شهرزاد، ما مات إلا الموقدون مصباح ليلهم بزيت الآخرين. فإلى اللقاء، إلى اللقاء مع العصور القادمة في قصة العصر الذي صنعته كف الثائرين.